أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله. ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله. سبحان الله. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله.